أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر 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 وليال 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 عشر وليال عشر والشفع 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 والوتر والشفع والوتر والليل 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 إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات ذات العماد. إرم ذات العماد. إرم ذات العماد. अगर मिला के पढ़ेंगे इमादिल्लती, वक्फ करेंगे, इसके ऊपर हमजा के ऊपर फतहा देंगे। अल्लती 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 लम युखलक अल्लती लम युखलक अल्लती लम युखलक मिथलुहा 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 फिल बिलाद. अल्लती लम युखलक मिथलुहा फिल बिलाद. التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود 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 الذين وثمود الذين وثمود الذين جابوا الصخر جابوا الصخر جابوا الصخر بالواد. جابوا الصخر بالواد. وفرعون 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 ذي الأوتاد. ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد. الذين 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 الذين
الذين طغوا في البلاد الذين طغوا في البلاد الذين طغوا في البلاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد إن ربك لبالمرصاد فأمم لام زبر مل فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل
تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا وجاء ربك والملك صفا وجيء يومئذ इक़लाब होगा यौमइज़ बिजहन्नम वजीअ यौमइज़ बिजहन्नम यौमइज़ यतज़क्करुल इंसानु يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب
عذابه لا يعذب عذابه أحد لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم.